الكبريت بولعهم، ما بتنافس مع الصيص، بمتعهم على ال beat بقطعهم، بجريهم، منهج حامي في الدسات بقريهم. يا شباب السكة البريد. أول حاجة، خاربين علاقتكم ساي مع الكريم، والله لا خلقة لا أخلاق لا شعر لا شكل وريحة زي الزفت، الواحد تقول دقاه نووي. والله الواحد قاعد في نصكم انت احتمال تجيه أزمة من الريحة الكريهة دي. واحدة لا بتخلي صندوق لا بتخلي قرش لراجلها، وفي النهاية تعدينا فسخ وقلة أدب وعفن زي ده. هسه عليك الله لو خليتي لونك الطبيعي ماله، عيبي لي الطبيعة، عيبي لي الخلقة اللي خلق بها ربنا. ربنا خلق الإنسان كامل مكمل ما ناقصه شيء، اما انتوا ناقصين دين وناقصين عقل. الواحد تمشي جنبك في الشارع ولا تركب معاك في المواصلات ريحتها رمة، بس رمة ماشية. يا كافي البلد تقول مدعيين. دي الفات ده كله كوم والجاي ده كوم تاني خالص. اسمعي يا سماح، اسمعي يا حبيبتي، انا انت زول ولا كسبول؟ دي اول حاجه. تاني حاجه، انت كان الشمس ضربتك والرجالة باتك، اي كلام انت سامعه مش كده؟ ده ما ذنبي انا، okay؟ ولو انت كاكوية ولا كسموية ده ما موضوعي، لكن امور الشلب ووجع القلب ما عندي انا. فهماني ولا ما فهماني؟ وريت الشلالات والقلب الما نظيف انا بوريك لها، وانا رجعك برا باب الجامعة الليلة كم مرة امركي. شوف البايره الفايره الحايره، شوفوا الحاقده الراصده الحاسده الفاسدة. تتكلم معانا، تتكلم مع ستك وتاج راسك. شلبته، ايوه انا عجبت، وبعد ذاك شلبته وبرا جاياكي الليلة برا. هيا الرقبة برا، الحماسة برا، هيا. يا جماعة خلونا نتفق اتفاق، تمام؟ الواحد تاني لو ربنا رزقه بولد يتأكد تأكيد تام إنه ما حيتأكد إنه ده ولد إلا لما يقفل ال20 سنة أو ال25 سنة، حتى بعدين عنده حق يفرح، لأنه ما معقولة نفرح ونجوط والناس تفقد أصواتها وزغاريد وقومة وقعدة وفي النهاية دي النتيجة. أما إذا كان ده محتوى، المحتوى ده بيض بيض شديد. أما إذا كنت عايز تركب الترند فهنيئا لك. إحنا للأسف السودانيين يعني بندعم الفارغة، بنحب الفارغة شديد وبندعمها، عشان كده الزول اللي بيستاهل الدعم ما بندعمه، بندعم الناس اللي ما بتستاهل أصلا. الظاهرة دي بقت كتير وبقت مقرفة شديد، يعني مقرفة لأبعد حد. يا أولياء الأمور عليكم الله، أي زول يركز في جناهه، أي زول يركز في جناهه. نسأل الله التخفيف، نسأل الله التخفيف. الله ابتلانا بقوم. هقول لكم عايز لايكات أو مشاركات، الواجب أعمله ما بتقصروا، لأنه بطني طمت من المحتوى حق الفيديو ده، بطني طامة والله يا جماعة. بس بالنية المرة الجاية بعزكم يكون شوية الجو ظابط، أتمنى يكون ظابط، لكن خايف ألقى لي مرض تاني. بعدين شايف المشاهدات كتيرة، واعملوا اشتراك يا جماعة، الاشتراك ده ما بضركم بحاجة. الناس اللي في التيك توك يعني explore والحركات دي، واعمل متابعة والله يعرس لك معاي. ردم بل ردم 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 والداري دش دش، خش ال zone انا.